أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الرادفة تتبعها الرادفة يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي ذكرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تتساوى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذ الله مكان الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها وجبالها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت